إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لآدم القدر من المعاني ونور الأكوان متكونة لآدم صاحب اللك رباني البرق الأشتبي بطون الأربع المعنى لكل متعد من البرلوان ونور كلام الذي ملأت به كونك رائد المنكة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي ترجى الله منا رسول الله حقائق المال وقم صراطك تام الأسكم اللهم صل وسلم على التي لك بالله كنز الأعظم عبادك من غيرك يا ذا النور الملازم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لآدم القدر من المعاني ونور الأكوان متكونة لآدم صاحب اللك رباني البرق الأسلام بمدون الأربع معنى لكل متعد من البرلوان ونور كلام الذي ملأت به كونك الآية فانكت المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي ترجى الله منا رسول لك أجاد المال وقم صراطك تام الأسكم اللهم صل وسلم على التي لك بالله كنز الأعظم عبادك من غيرك يا ذا النور الملازم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لآدم القدر من المعان ونور الأكوان متكونة لآدم صاحب اللك رباني البرق الأشتر بمدون الأربع معنى لكل متعد من البرلوان ونور كلام الذي ملأت به كونك الآية البنكة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي ترجى الله منا رسول لك أجاد المال وقم صراطك تام الأسكم اللهم صل وسلم على التي لك بالله كنز الأعظم عبادك من غيرك يا ذا النور الملازم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لآدم القدر من المعان ونور الأكوان متكونة لآدم صاحب اللك رباني البرق الأشتى بمصون الأربع معنى لكل متعد من
اللهم صل وسلم على عين الحق التي ترجلى منا رسول لك قاد المعاد وقم صراطك الدام الأسكام اللهم صل وسلم على ثلة لك في الله كنز الأسم عبادك من غيرك يا در النور المنسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لا تملك من المان ونور الأكوان ملك من الآدم صاحب اللق رباني البرق الأسلام بمصون الأرباع المعنى لكل متعرض من القرى الأوان ونورك الله من الذي ملأت به كونك لا الملكة المكان اللهم صل وسلم على عين اللق الذي درج الله منا رسول لك آيات المار وقد صراطك الدام الأسكام اللهم صل وسلم على ثلة لك في الله كنز الأعظم عبادك من غيرك يا در النور المنسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة الآية مركز الفهم المعان ونور الأكوان متكونة الآدم صاحب اللق رباني البرق الأسد بمزون الأرباع معنى لكل متعرض من البور الأوان ونورك الله الذي ملأت به كونك الآية البرقة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي ترجى الله منا ورسول لك أجاد المار وقم صراطك الدام الأسلام اللهم صل وسلم على ثلة لك في الله كنز الأعظم عبادك من غيرك يا در النور المنسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لا تمركز الفهم المعاني ونور الأكوان متكونة الآدم صاحب الحق رباني البرق الأسد بمزون الأرباع معنى لكل متعرض من البر الأوان ونورك الله من الذي ملأت به كونك الآية البرقة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي درج الله منا ورسول لك أجان المار وقم صراطك الدام الأسكم اللهم صل وسلم على ثلة لك في الله كنز الأعظم عبادك من غيرك يا در النور المجسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لا تملك الفهم المعان ونور الأكوان ملكونة الآدم صاحب اللق رباني البرق الأسد بمصون الأرباع معنى لكل متعرض من البر الأوان ونورك الله من الذي ملأت به كونك الآية البرقة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي درج الله منا ورسول لك أجاد المار وقم صراطك الدام الأسكم اللهم صل وسلم على ثلة لك في الله كنز الأعظم عبادك من غيرك يا در النور المنسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لا تملك الفهم المعاني ونور الأكوان متكونة الآدم صاحب الحق رباني البرق الأسد بمزون الأرباع معنى لكل متعرض من البر الأوان ونورك الله من الذي ملأت به كونك الآية البرقة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي درج الله منا ورسول لك أجاد المار وقم صراطك الدام الأسكم اللهم صل وسلم على ثلة الحق بالحق كنز الأعظم عبادك من غيرك يا در النور المنسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة لا تمركز الفهم المعاني ونور الأكوان متكونة الآدم صاحب اللق رباني البرق الأسد بمدون الأرباع معنى لكل متعرض من البر الأوان ونورك الله من الذي ملأت به كونك الآية البرقة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي ترجى الله منا ورسول لك أجاد المار وقم صراطك الدام الأسكم اللهم صل وسلم على ثلة لك في الله كنز الأعظم
إبادرك منك إليك يعطي النور المدسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة الآية مركز المؤمن المعاني ونور الأقوان مركبة الآدمي صاحب اللق رباني البرق الأشتر بمزون الأرباع ماذا لكل متعرض من البرالوان ونورك الله الذي ملأت به كونك الآية بمكان المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي ترجلى منا ورسل لك أيقان المعاد وقم شراتك التام الأسقم اللهم صل وسلم على قلة الله في الله كنز الأعظم إفادرك منك إليك يا ذا النور المنسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت المتحققة الآية مركز من المعاني ونور الأكوان مركبة الآدمي صاحب اللحظ رباني البرق الأصدر مطون الأرباهم على لكل متعرض من البرالوان ونورك الله من الذي ملأت به كونك الحاج بمكة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق الذي ترجلى منا رسل لك أجهد المعار وقم شراتك التام الأسكم اللهم صل وسلم على قلة الحق في الله كنز الأعظم إبادرك منك إليك يا عدل النور المنعزم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلاة الفاتحة.